يهده يا كبير. في ايه يا ولي؟ هو بعزك بيعمل كده ليه؟ خبرة يا هدية، لما قلت لك تقول البعزك يجيب لي كلب ولف، هو انا فضلي، انا خلاص كنت حطيت نفسي في مود انه يكون عندي كلب عشان كده عاقبته. بس ست جود بوي، خليته يبقى مكانه لحد ما اجيبه ودربته شوي. على كيفك. كنت عاوز اقول لك حاجه كده يا كبير. انا بقول يعني انا الاوان تريح روحك شوي، يمكن يكون العايده رحمه وافتكار من عند ربنا عشان تشيل من راسك هموم البلد وتفكك عاد من العبوديه والمشاغل. ست جود بوي، انا اميت بس ما مت، وهفضل عمدة البلد دي لآخر نفسي. ربنا يديك طولة العمر. أنا بقول لك ده برضك. أقول لك إيه؟ تطلعتيني من المود. حتلقى هنا قدامك شوية كتب قديمة ومجلات. الواد هدرس جابهم لي. اقري لي حاجة منيهم سليني. من عيني. جود بوي. جود بوي. آه يا بعزوق. آه يا كلبوب. تعرف يا بعزوق، ياما نفسي اتجوزك قبل ما اموت واحوش انتايه من خلفتك تكون نفس التقليب كده. اقرا لك شعر. وماله، اقرا الشعر. انا عمري ما قريت صوره اوضح للخيانه من الصوره دي، عمري ما حسيت بعذاب ابلغ من العذاب اللي في القصيده دي، خصوصا لما بتقول لا تكذبي إني رأيتكما معا، ودع البكاء فقد كرهت الأدمعة، ما أهون الدمع الجسور إذا جرى من عين كاذبة فأنكر ودعة. يا بوي على الفجر. إني رأيتكما، إني سمعتكما، يا ريت على كده بس، إني قبصتكما. أنت هتفتي يا بنت، هو كاتب عندك قبصتكما؟ ما مكتوباش، بس يعني انا لقيتها لايقه مع السجن. كفايه فتي، قولي اللي مكتوب وخلاص. ماشي. عيناك في عينيه، في خشميه، في كفيه، في قدميه. ايه الوضع العجيب ده؟ يا عينك يا جبيرك، ويداك ضارعتان ترتعشان من لهف عليه، تتحديان الشوق بالقبل. استغفر الله العظيم، اهلها فين الوليه دي؟ اهلها فين؟ ما تخلصي عادي يا بنت، خلصي. انت ايه في ايه؟ ده الشعر القاء، القاء لازم ان يكون فيه استرسال. قاعد مع معلق رياضه هنا بتحكي لي ماتش. بقول لك ايه؟ عايز تقرا شعر اقريه باسترسال، دخليني في المود. ماشي. لا تكذبي اني رايتكما معا، ودع البكاء فقد كرهت الأدمعة، ما أهون الدمع الجسور إذا جرى من عين كاذبة فأنكر وادعى. إني رأيتكما، إني سمعتكما، عيناك في عينيه، في خشميه، في كفيه، في قدميه، ويداك ضارعتان ترتعشان من لهف عليه، تتحديان الشوق بقبلاتي، تلذعني بصوت من لهيبي، بالهمس، كفاية، باللمس، كفاية يا هدية، بالآهات، كفاية، بالنظرات، كفاية، كفاية. مش انت اللي قلت لي اقرا؟ غوري من وشي. عايز ايه انت كمان؟ عاوز تنبيب بيه؟ اهدى شوي، مش دلوك. انا بمشي بيك بتفرهضني، كل كلام السكك بتجري عليك. خلاص اهدى دلوك، اهدى، اخذك عند غط الذره، عند الصخره الكبيره دي، خليك ترفع رجلك هناك، اهدى. ايه متوضي، ابعد عني. استغفر، بقول لك ايه؟ بعدين
بعدين كتش.